خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. ظلت المدارس الدينية الباكستانية والتي يعود تاريخها إلى قرنين من الزمن والمنتشرة كالفطر في باكستان قصة عادية حتى بدء الجهاد الأفغاني في السبعينيات من القرن الماضي، لكنها قفزت وبقوة إلى السطح وغدت على لسان كل متابع للشأنين الأفغاني والباكستاني بعد ظهور حركة طالبان الأفغانية في أواسط التسعينيات، إذ خرجت من رحم هذه المدارس الدينية وتلقت أدبياتها التي سعت إلى تطبيقها على الأرض. لكن كل هذا الاهتمام بكفة، وأحداث 11 من أيلول في كفة أخرى، فهي التي سلطت الأضواء على المدارس. وبدأت الحكومة الباكستانية استجابة لضغوط أمريكية كما يقول القائمون على هذه المدارس بالرضوخ لهذه الضغوط. يا أخي، نحن نرى أن هذه الضغوط وهذه المطالبات هي من ضمن تأثيرات الخارجية، فهناك ضغط من الخارج من أعداء الإسلام لأنهم يعتبرون المدارس الإسلامية والدينية أنها خطر للكفر وأهل الكفر. इस ऑर्डिनेंस के पीछे कुछ मकासद है और वो मकासद जाहिर है कि खुद पाकिस्तानी हुकूमत के मकासद नहीं हैं, बल्कि हकीकतन वो सेहूनी या अमरीकी मकासद है। وفي ظل العجز الحكومي على توفير العلم والمأوى للطلبة الفقراء يغدو من الصعب على الحكومة الباكستانية الضغط على هذه المدارس، وإلا فإن مئات الآلاف من الطلبة سيلقى بهم في الشوارع نهبا للمافيات، خصوصا وأن الدول المانحة التي وعدت بتقديم مساعدات للحكومة الباكستانية من أجل بناء مدارس دينية موازية أو مساعدتها في توفير فرص تعليمية لشريحة أمية تتعدى 70% ظلت مجرد وعود. ولعل هذا ما يدفع المسؤولين الباكستانيين إلى التأكيد على أن المدارس تقدم خدمات جليلة رغم مؤاخذاتهم عليها. أصحاب المدارس الدينية على أن فيروس الفساد غير موجود في مدارسهم بخلاف ما يحصل في كل مناحي الحياة الحكومية. दुनिया जानती है कि यहाँ दीनी मदारिस सैकड़ों साल से हैं। इन दीनी मदारिस की वजह से अमन व अमान का एक मसला भी आज तक मुआशरे में पैदा नहीं हुआ। इन दीनी मदारिस के अंदर कोई दहशतगर्दी नहीं हुई, कत्ल गारतगरी नहीं हुई। आज तक हुकूमत की यूनिवर्सिटियों में सैकड़ों से भी ज्यादा, शायद हजारों दफा मुसल्लह मुकाबले हुए हो, फायरिंग हुई हो, लेकिन इन दीनी मदारिस के अंदर कभी आज तक कोई ऐसा वाक़या पेश नहीं आया। तो हुकूमत की अदालत इस बात की गवाह है कि पाकिस्तान की तारीख में उलमा, मेरे ख्याल से दर्जनों उलमा असम्बली के मेंबर रहे हैं, कौमी असम्बली के मेंबर रहे हैं, सीनेट के मेंबर रहे हैं, चारों मुल्क के सूबाई असम्बलियों के मेंबर रहे हैं, लेकिन किसी एक आलिम पर भी करप्शन का एक केस साबित नहीं हो सका। فوفدوا عليها وعرفوا مدارسها واستقر البعض بهم المقام فيها، لكن يشدد القائمون بالمقابل على هذه المدارس أن هدفهم هو تعليم الناس الدين الحق بعيدا عن الحزبية السياسية الضيقة، ومناهج المدارس شاهدة على ذلك كما يقولون. ندرس هنا في الجامعة يعني العلوم الشرعية، علوم النبوة كاملا، بس الفقه وأصول الفقه والحديث وأصول الحديث، تفسير وعلوم التفسير جميعها، الأدب العربي وغير ذلك من يعني العلوم الدينية، النحو والصرف ويعني محتاج. وكذلك الأساتذة العرب حتى من جامعة الأزهر أساتذة موجودون هنا يدرسوننا. تعلمون القرآن والأحاديث والنحو والصرف ونستفيد من هذه الجامعة. ليس في حرج من جانب الحكومة. هم يعطي الإجازة أن ندرس
في باكستان. هم يدي التأشيرة وهكذا السهولة في كل شيء. ترتبط هذه المدارس بعلاقات قوية مع جامعات مثل الأزهر وكذلك في المملكة العربية السعودية، وحتى أن بعض الطلبة قاموا بالمشاركة في دورة للغة العربية في سوريا. هذه الجامعة لها علاقات بالجامعات الإسلامية وخاصة في الدول العربية، فرئيس هذه الجامعة الدكتور عبد الرزاق اسكندر متخرج من الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، فلنا علاقات بجامعة الأزهر وبالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة وغير ذلك من الجامعات الإسلامية. أما ما تثيره الحكومة والجهات الغربية ضد المدارس الدينية بأنها ليس فيها علوم عصرية فيجافي الواقع، إذ أن دروسا باللغة الإنجليزية وكذلك الحساب والعلوم وحتى الكمبيوتر موجودة فيها، وإن كان القائمون عليها يشددون على أن مدارسهم متخصصة بالشريعة الإسلامية مثل أي جامعة أو كلية متخصصة في العالم. هو أن الحملة الحكومية بالتضييق على المدارس الدينية ستنعكس سلبا على نظيرتها في الهند التي ستتخذ من الخطوة الباكستانية. نحن نظن أن كل هذا تحت قوة الأمريكا، والأمريكان والصهيونيون كلهم يعني يقولون له ويفعلون ويأمرون ضد المدارس الدينية وضد المنظمات الدينية كلها. المدارس الدينية الباكستانية التي تعد بالآلاف تنتشر في كل المدن الباكستانية وتوفر فرصا تعليمية لمئات الآلاف من الطلبة، خصوصا في ظل عجز الحكومة الباكستانية على القيام بهذا الواجب. واشنطن التي ترى في هذه المدارس واحة لانطلاق ما تصفه بالإرهاب تعتبرها مسؤولة عن تخريج قيادات حركة طالبان الأفغانية، ولا يستبعد مراقبون سياسيون. تمر المدارس الدينية الباكستانية بأصعب مراحل تاريخها المديد الذي يصل إلى قرنين من الزمن بين ضغوطات الحكومتين الأمريكية والباكستانية وبين استحقاقات هذه المدارس التاريخي المديد. أحمد زيدان، مراسلو الجزيرة، جامعة العلوم الإسلامية، بنوري تاون، كراتشي.